فرق. ما تركبش الترند. مش باركب ترند والله. يعني كجيل من احمد السقا لمحمد هنيدي للناس دي ليه ما بتساعدوش بعض؟ يعني ليه مثلا شايفين مثلا الفنانه اكيد هند مفيش عاكف؟ مفيش يعني فرصه او مفيش دور مناسب. اه انا مش هحرج زمايلي، اوعى تفتكر ان انا ممكن احرج زمايلي. اه زمايلي دول على عيني وعلى راسي. ما انت لسه قايله احنا مش عيب انا ان انا ما بص يا اتكلم حبيبي. مع بص حد واطلب بص منهم ما حاجه. انا عايزه اقول لك على حاجه، اكيد اتفضلي. بنتقابل اه واكيد ايه الاخبار، يلا بقى نعمل حاجه ممكن ما يكونش ليا نصيب في عمل هم بيعملوه. ولا اثروا ممكن معاكي؟ يرشحني ولا والدو. ولا اثروا معاكي؟ فرق. ما تركبش الترند. مش بركب ترند والله. زمايلي على انا راسي وحبايبي. اكيد طبعا، وحتى انتوا لو ناس حد عشره فيهم عمر. اثر انا مش هقول ان فلان مين اثر او اللي ما اثر؟ اثرش. حتى لو حد اثر من اه زمايلي مش هقول، لان اه دول زملاء واخواتي مم. وانا بحترمهم. وانا تمام. بقول لك ما اه حدش اثر، تمام. ولو اثر مش هقول. احنا في بيت واحد، احنا اه اسره فنيه.